السلام عليكم. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاولوا نتطرقوا للنهايات المثلثية، وغادي نحاولوا نشوفوا كيفاش كنحسبوا هذه النهايات، حيت هي عندها طرق خاصة باش نلقاو على النهاية. يعني كتعتمد على ثلاثة القواعد. إذا كما كتشوفوا معايا هنا عندنا النهاية عندما يميل تي إلى صفر ديال سينوس تي على تي هي واحد. فوالا. ثم النهاية الثانية أو القاعدة الثانية هي عندما يميل تي إلى صفر ديال واحد ناقص كوس تي على تي أو كاري هي واحد على جوج. ثم عندنا النهاية ديال عندما دائما تي إلى صفر ديال طونجون تي على تي هي واحد. إذا هنا ما يمكنناش تكون نهاية مثلثية إلا استعملنا هذه القواعد من هذه الثلاثة هذو. بطبيعة الحال عندما تؤول الزاوية إلى صفر. إذا هنايا لاحظوا معايا دونك هنا الزاوية اللي في بلاص السين وبين البوصلة خصها دائما تاخذ زيرو. دائما هذه ركزوا على هذه، دائما تي خصها تاخذ صفر، والزاوية اللي هنايا هي اللي خصها تكون في المقام. إذا هنا إلا خصنا هذه بمعنى هذه كتعطينا واحد. ثم كذلك بالنسبة للبوص القاعدة الثانية عندما يولي تي إلى صفر لاحظوا دائما الزاوية راه تاخذ شحال؟ زيرو، تتكون صفر. وفي المقام خص هاد الزاوية اللي هنايا خص يكون المربع ديالها لتحت لا غير بحال هكا. 1 moins cos t sur t carré, c'est 1 demi. Voilà. نفس الشيء بالنسبة للطونجونت. دونك عندما يولي تي إلى صفر لاحظوا دائما الزاوية كتكون زيرو، وخص نفس هذه تكون في المقام. إذا إلا عندنا مثل هذه الحالات فهنا هذه واحد على جوج وواحد. إذا هذو هما النهايات المثلثية، بمعنى لا بد عندما تأخذ الزاوية صفر لا بد من نستعملوا هذه القواعد من هذه القواعد اللي عندنا. إذا غادي نشوفوا واحد التمرين تطبيقي اللي غنحاولوا نطبقوا عليه هاد النهايات هادو. فوالا. نعتبروا القاعدة الأولى نديروا تمرين تطبيقي. غناخدو مثلا نحسبوا النهاية التالية ليميت عندما يولي تي عندما يولي إكس عندما يولي إكس إلى صفر ديال سينوس 2 إكس على سين 3 إكس. فوالا. إذا غادي نحاولوا. إذا هنايا أول حاجة كنشوفو في النهاية هو أن كنشوفو الزاوية اش كتكون. يعني هذا ما كيهمنيش إكس طونفير زيرو غادي نحسب هادي. إذا عندما يولي إكس إلى صفر كنشوف هاد الزوايا شحال غياخدو هاد لي زونكل هادو. إذا إلا خدا إكس صفر 2 إكس شحال غتاخد؟ غتكون لاش زيرو. فوالا. وإلا خدا إكس صفر 3 إكس غتكون زيرو. بمعنى أنا عندي الزوايا كتكون صفر. بمعنى راني فاش في هاد القاعدة هادي. إذا أول حاجة كنشوفو هنا هو أن كنشوفو هاد الزوايا هادي خصها تكون صفر، هما الأولى. ثم بعد ذلك كنطبقو القاعدة اللي عندنا. إذا هنايا غنجيو غنكتبو النهاية تساوي. إذا هادي هذا هو التي عندي 2 إكس هادي هي الزاوية كتكون صفر. شنو كتكون القاعدة؟ خص الزاوية اللي تكون هنا تكون في المقام. إذا شنو خصني ندير هنا؟ كناخد هاد 2 إكس هادي كنقسم عليها حتى هنا باش نجيب القاعدة ليميت صفر ديال سين 2 إكس. إذا هذه شنو خصها باش تكون القاعدة؟ خصها 2 إكس غنقسم على 2 إكس. فوالا. وغنضرب على 2 إكس يعني ندير 6. فوالا. شي سو سور دونك ليميت إكس طونفير زيرو سين 3 إكس. فوالا. إذا نمشيو إيطاب بار إيطاب غير شوية حتى نفهمو مزيان. دونك هنا غادي نعاود عندنا هنا سين 2 إكس. إذا أول حاجة كنحسب هاد النهاية. إذا إلا خدا إكس صفر 2 إكس غتكون لاش صفر. فوالا. إذا شنو غندير؟ خص هادي نكمل بها القاعدة. شنو كتكون هي القاعدة؟ خص إلا خدات هاد الزاوية صفر يعني باش نحصل على هادي تعطيني واحد خص هاد الزاوية اللي هنا هي اللي تكون في المقام وخصها تكون شرط ضروري خص تكون صفر. إذا عندي الشرط ديال الزاوية تكون صفر تحقق يعني محقق. يعني 2 إكس كتاخد صفر عندما يولي إكس إلى صفر. إذا باش تكمل القاعدة شنو خصها؟ خصني المقام. غادي يجي أنا شنو درت؟ قسمتها على 2 إكس وضربت 2 إكس. فوالا. علاش؟ باش نجيب لك القاعدة. دونك هادي عندي دابا كتعطيني واحد. علاش؟ هادي عندي الزاوية كتكون صفر وهي اللي عندي في المقام. دونك راني هنا كملت هاد القاعدة اللي عندي هنا. مي بقات لي عاوتاني تحتاني بنفس الطريقة. عندما يولي إكس إلى صفر هاد الزاوية اش كتكون؟ زيرو. دونك شنو غندير؟ خصها حتى قاعدة خصها 3 إكس لتحت. غندير هنا 3 إكس قسمت على 3 إكس كنقسم على 3 إكس باش يبقى التساوي بطبيعة الحال. فوالا. إذا هادي واش دابا أنا إذا ملي كنكتب هادشي هذا غادي يكون عارف بأن هذا واحد وإنما مابغاش نعاود حتى التالي. راه نكتب النهاية أخرى لاحظ مزيان غنحاول نتسلسل اللي كيميل التسلسل. دونك زيرو عندي هادي سين 2 إكس على 2 إكس
على سين 3 اكس على 3 اكس. هذه عندي مضروبه إذا سوبريميت اكس مع اكس غتبقى لنا 2 على 3. إذا غادي يجي دابا تبقى القاعده اللي عندي. إذا هذه شحال غتاخذ؟ غتاخذ 1. وهذه اللي عندي هنايا حتى هي غتاخذ 1. تبقى هاد القواعد. يعني إلا وضعنا تي هو 2 اكس غنخرجوا في سين تاع تي اللي هي 1. وإلا عطينا 3 اكس غادي نخرجوا الزاويه اللي عندنا غنخرجوا من القاعده اللي عندنا. بما أن هذه كلها هذه 1 على 1 donc 1 sur 1 fois 2 sur 3 et c'est 2 sur 3. فوالا. يعني إلا بغينا نزيدو نعملو علاش؟ إذا كنديرو لأن ليميت عندما يكون إكس إلى صفر ديال سين 2 إكس على 2 إكس باش القاعدة اللي استعملناها هي هذه. يعني هذه راه هي هذه بالوضع تي هو 2 إكس غتولي لي تي كتكون صفر ديال سين تي على تي اللي هي 1. فوالا. نفس الطريقة حتى الأخرى. نفس الطريقة حتى هي موضوع تي هو 3 إكس. إذا راه باينة. فوالا. إذا هذا هو الطريقة اللي حسبنا بها المثلثية. بما ولكن الشرط الضروري والأساسي باش نطبق هذه القاعدة خص هذه الزاوية هذه تكون صفر. عاد تما كنفكر راني نقسم ولا نجبد القاعدة اللي عندي. فوالا. إذا هذا يعني تمرين لتوضيح القاعدة. إذا نشوفوا مثال ثاني. هنا ناخذ مثال ثاني. مثلا نحسبوا النهاية. مثلا النهاية جوج ليميت عندما يكون إكس مثلا إلى مثلا ناخذ مثال 0 ديال إكس ناقص سين إكس على إكس زائد سين إكس. فوالا. يعني حنا بغينا نحسبوا هاد النهاية هادي اللي هي مثلثية فيها السين بطبيعة الحال. عندما يكون إكس إلى صفر ديال إكس ناقص سينوس إكس على إكس زائد سينوس إكس. إذا أول حاجة كنشوف النهاية دائما اللي هي مثلثية كنحسب هاد الزاوية هادي. إذا عندما يكون إكس إلى صفر غنشوف الزاوية إكس شحال غتاخد؟ كتاخد 0. نجي عاوتاني لهاد الثانية نفس الشيء. إذا هنايا ضروري ما نجبد القاعدة سين تي على تي. إذا أول حاجة الزاوية عندي هي هادي. إذا بحال خص يكون في المقام. يعني خص تكون سين إكس على إكس. إذا شنو غندير؟ أنا عندي بزاف يا إما غنقسم على إكس ونضرب هنا في إكس ومن بعد ذلك نعمل أو لا غادي نعمل مباشرة إكس. كما تعطيني ليميت إكس طونفيغ 0 ديال إكس عامل لواحد ناقص سين إكس على إكس مقسوم على نص بالنسبة للمقام إكس عامل لواحد زائد سينوس إكس على إكس. إذا شنو درت هنا؟ عملت إكس. علاش؟ إذا باش نجبد المقام إذا خص هذه كتكون صفر إوا خص حتى المقام تكون سين تي على الدايرة. نفس الشيء حتى إذا هنا غنلهي إكس يعني نختار الإكس غتعطيني ليميت كون إكس طونفيغ 0 de 1 moins sin x sur x sur 1 plus sin x sur x. وغنجي هنا إذا عندي قاعدة. فوالا. إذا عندي هنا شحال؟ قلنا هذه هي سين تي على تي. علاش؟ إذا تحققت لي القاعدة عندي هذه الزاوية كتكون صفر والزاوية اللي عندي هنا في السين هي اللي عندي في المقام. إذا هذه كتعطيني واحد. إذا هي واحد ناقص واحد نفس الشيء التالي على واحد زائد واحد صافي 0. فوالا. أعتقد أنه يعني هذا هما النهايات ديال المثلثية. ولكن الشرط ضروري خص هاد الزاوية هادي تكون صفر. بمعنى إلا خدات هاد القيمة معينة خص هاد القيمة هادي تكون صفر ضروري. ومن بعد ذلك كنشوفو الزاوية اللي في الوسط هي اللي تكون عندي في المقام. نشوفو مثال آخر. وإنما أنا نديرو مثال ثاني. إذا نحسبو مثلا النهاية عندما يكون إكس إلى 0 باغ إكزومبل ديال سينوس وإنما بيل إكس على مثلا ناخدو إكس كيقول لواحد هنا إكس طونفيغ 1 على إكس ناقص 1. إذا تكونوا معايا نحاولوا نفهموا كيفاش نفرقوا بين هاد اللي شفنا هنايا وهاد اللي عندنا هنا. إذا هنايا بعض المرات كيوقع واحد الخلط. بمعنى كاين اللي كيجي يقول بأن النهاية ديال إكس كتقول لواحد بمعنى مارش نخدمو النهاية بصفر. علاش؟ لأن ما عنديش هادي كتقول صفر. هنايا ماشي هذا هو التي عندنا. مفهوم؟ ماشي هذا هو التي.
يعني هذا كيقول لواحد بمعنى خصنا هذه الزاويه خصها تعادل يولد صفر. اذا شنو غنديرو هنا؟ هذا خصنا نوضعو واحد القيمه باش تعطيني كتكون صفر، يعني غنديرو ان شونجمون فاريابل تغيير متغير. كنجيو اولا كنكتبو بعدا نشوفو واش عندنا فورم ديتيرميني ولا لا. اذا الا عوضنا هنا اكس بواحد غتعطيني سين بي سي زيرو، وهنا تحت 0 sur 1 moins 1 c'est 0, donc c'est 0 sur 0, donc c'est en forme indéterminée. Donc شنو غنديرو حنايا؟ خصنا نحيدو هاد الشكل غير محدد. اذا هنا شنو غندير هنا؟ بمعنى ما غاش نجي انا دابا غندير واحد الخطا، غندير مادام هذه الزاويه هنا نحاول نقسم عليها بحال هكا ونضرب فيها باش تعطيني هذه واحد، باش تكون هذه الزاويه اللي هنا هي اللي هنا، يعني واش هذه غتعطيني واحد الا حسبت دابا هذه كونفير 1 ديال سينوس بي دو اكس على بي دو اكس، واش هذا تعطيني واحد؟ لا، لأن ديما ما كتعطينيش واحد. علاش؟ لأن واخا تكون الزاوية اللي هنا هي اللي هنا، كاين واحد الشرط ضروري، هاد الزاوية هادي خصها تكون صفر. فهم؟ إذا خص هاد الزاوية هادي تكون صفر. إذا الا جيت نحسبها هنايا عندما ياخذ اكس واحد، دونك بي دو اكس شحال فين غتكون بي، بما هاد الزاوية هادي كتعطيني صفر، وبالتالي حتى الا قسمت عليها الا عندي هنا نفس الزاوية وهنا هي الرقم هادي ماغاش تعطيني واحد. علاش؟ لأن خص الزاوية يعني الشرط ضروري والمؤكد بأن هاد الزاوية هادي خصها تكون لواحد، خصها تكون بيطور زيرو، عندما يكون اكس بقيمة معينة ما كتهمش هادي. حنا غير هاد القيمة هادي ماشي هي اللي كدي عندي، لأن شنو كتكون القاعدة؟ خص هاد القيمة هادي تكون صفر. إذا عندي هنا اكس كيكون لواحد، غادي نجي نعوض هنايا عندما يكون اكس إلى واحد نحسب الزاوية، يعني الزاوية فين يعني القيمة اللي غتاخذ. إذا إلا خدا إكس واحد بمعنى بي دو إكس فاش غتكون بي، وبالتالي هاد سين بي دو إكس على بي دو إكس ما كتعطينيش واحد. إذا شنو خصني ندير أنا؟ خص هاد الزاوية هادي تكون صفر. إذا هنا غنديرو واحد التغيير متغير باش نردو هاد الزاوية هادي كتكون صفر. أعتقد أنه بحال الأمور باش تفرقوا بين هاد الحالة هادي في الصفر والفرق. دونك هنايا دابا غادي نحاول أنا خدام التسميات تحت غير الزاوية. خص هاد الزاوية هادي نردها كتكون صفر. يعني مازال ما وصلتش، غادي نرد الزاوية لصفر راه ماغاش نلقى الجواب. إذا شنو غندير هنا؟ كنديرو تغيير متغير. إذا هنا كنديرو تغيير المتغير. التقنية كتسمى تغيير المتغير، بمعنى شونجمون فاريابل. إذا غادي تغيير المتغير يعني كنغيرو إكس، عندنا إكس هو المتغير كنغيروه كنعطيوه متغير آخر. ولكن كاين ا كونديسيون، يعني كاين واحد الكونديسيون خص هذا المتغير اللي موضوع خصو يكون صفر. إذا تو سامبلومون شنو كندير أنا؟ كنوضع تي ولا يكري ولا المهم فاريابل مرتبطة بإكس بطبيعة الحال، كنوضع تي هو شنو؟ هو إكس ناقص هذه القيمة اللي كيقول لي هذا، يعني كنديرو إكس موان هذا، كنوضع تي هو إكس ناقص هذه القيمة هذه، دونك كتعطيني تي هو إكس موان زان. دائما الفاريابل اللي كنصبحو كندير هو تي هو إكس ناقص هذه القيمة، إذا هنا إكس موان زان. هذه هي الإيطاب الأولى كنديرو. إذا شنو كنلاحظو؟ إلا خدا إكس واحد دونك تي اش غيقول؟ زيرو. موان 1 موان 1 سيفي زيرو. نرجع دابا نكتب النهاية ديالي، خص النهاية ديالي ترجع دلالات تي. إذا هاد النهاية تساوي ليميت. إذا قلنا تي اش غيقول دابا؟ زيرو ديال سينوس بي، دونك غنعوض إكس لأن كلشي رجع دلالات تي، ماغاديش نخدم دابا بإكس، غادي نخدم بالتي. إذا غندير سينوس بي عامل، إذا هنا إكس إلا جبتو هو تي بلس 1 على إذا إكس موان 1 سي بون. تعقيد أنه واضح. إذا درنا تغيير المتغير، هنا هي القيمة اللي غنكتبو دابا. إذا لاحظوا معايا دابا حنا عندنا تي ردينا هاد المتغير اللي كيقول صفر، ولكن تبعوا معايا ولكن خص هاد الزاوية هادي تقول لاش صفر. إذا اللي جيت دابا عوضت أنا هنايا إلا خدات صفر، إذا نعوض أنا تي صفر شحال تبقى لي؟ بي، يعني مازال ما رجعتش، مازال ما رديتش هاد الزاوية لصفر، يعني مازال خصني نرد الزاوية للزيرو. يعني واخا وضعت هاد اللي كيقول صفر راني دابا لقيت اللي كيساوي صفر، ولكن كاين واحد الشرط خص هاد الزاوية هادي تولي دورها لصفر. يعني إلا خدات صفر دائما عندي أنا شنو؟ إلا خدات صفر تبقى لي بي، يعني مازال ما وصلتش بأننا ردات الزاوية صفر. دونك هنا عاوتاني كنحاولو
نفكروا في الصيغ المثلثيه، التكوين المثلثي باش نردوا دائما الزاويه لزيرو. وعندنا قواعد ديال التصدير الحساب المثلثي في صيغ التكوين نقدروا نحولوها للزاويات. الا غنستعملوا الطريقه هذه الا غنشروها هذه القيمه غنديروا تي كيلو صفر ديال سينوس بي دو تي بلس بي سور تي. فوالا اذا شنو درت؟ شخص هاد بي هذه. اذا هاد المره هذه اذا اي زاويه حنا السينوس ديالها الى ضفنا لها بي زاويه معينه بمعنى سين الفا بلس بي، راه هذه عندنا شنو هي سين الفا بلس بي؟ هي ناقص سين الفا، الدائره المثلثيه هي ناقص سين الفا. الفا في هذه الحاله يعني شنو هي بي دو تي. اذا هذه القيمه هذه اللي حولتها لان تصدير الحساب المثلثي سير التكوين تفاصيل تي طون زيرو، هذه غتعطيني ناقص سينوس ديال بي دو تي، هذه هي الفا عندي سور تي. فوالا اذا هذا الصيغه المثلثيه التكوين. دابا غنجي يعني كل ما درت مرحله كنحاول دائما نرد الزاويه للزيرو. اون فوا كنوصل بان لقيت الزاويه بالسينوس على صفر، اذا غنكون راني قربت للقاعده. غنعوضو دابا اذا الا خدات تي صفر شحال غتاخد الزاويه؟ الا عطينا تي صفر شحال تعطيني هذه؟ تعطيني زيرو. اذا دابا الزاويه اللي كنقلب عليها اللي هو السينوس راه عطاتني صفر. دونك هنا غادي نكون وصلت للقاعده. اذا شنو خصني هنا؟ ولكن القاعده شنو كتقول؟ خص هاد الزاويه تكون صفر وتحتها في المقام ستكون نفس الزاويه. اذا خصها تعطيني نفس الزاويه. اذا شنو غندير؟ خصني شنو عندي هنا؟ بي دو تي. شنو خصها هادي باش تكون؟ خصها بي. اذا تو سامبلومون غندير بي كيقول زيرو ديال ناقص نضربنا في بي ونضربنا في بي. دونك موان بي فوا سينوس بي دو تي على بي دو تي. وهذه القيمه هذه كتكون لواحد. طبعا علاش؟ لان قلنا بان الزاويه كتكون صفر والداله اللي يعني الزاويه كاينه بدورها في المقام. اذا هذه كتعطيني واحد طبقا للقاعده اللي هي سين تي على تي. اذا هذه غتعطيني واحد وهذه غتعطيني ناقص بي. فوالا اذا هذه كتعطيني واحد طبقا للقاعده. لو وضعنا مثلا واحد كرون تي ولا واحد ايكغيك هو سين ايكغيك على ايكغيك، هذه كتكون لي لاش لواحد طبقا للقاعده اللي عشنا. اذا هذه هي الطريقه. اذا دائما الحساب اللي في المثلثيه بهذا الشكل هذا خصنا اولا الزاويه دائما ترجع لصفر. اذا اول حاجه كنحسبوا هذه الزاويه هنا، يعني ما كيهمنيش هذا لان عندما اكس الى واحد كنحسب هذه القيمه هذه الزاويه هذه. اذا بحال هنا الى هنا واحد كتعطيني بي، يعني ما عطاتنيش صفر، وبالتالي كما قلت لكم ما غاديش نقسموا عليها ونضربوا فيها لان ما غاديش تخرجنا. ان الشرط ضروري خص تكون هذه الزاويه كتكون صفر. اذا شنو غنديروا في هذه الحالات؟ في هذه الحالات كنديروا ان شونجمون فاريابل، بمعنى كنوضعوا تي ولكن كاين واحد الشرط خصها تي يكون صفر. شنو هو كنوضعوا؟ كيكون عندنا تي وكنوضعوا هو اكس ناقص هذه القيمه هذه. اذا الا عندنا اكس كيولي، الا عندنا مثلا اكس كيولي واحد اكس زيرو على يعني تي اللي كيكون هو اكس موان اكس زيرو. تو سامبلومون كنوضعوا تي هو اكس ناقص هذه القيمه هذه. بحال هنا وضعنا تي هو اكس موان زيرو. دونك هنا وصلنا لتي زيرو نجيو نعوضوا، يعني فين ما كان شي اكس ترجع دائما تي. هنا خرجنا وصلنا هنا. مي واش هاد الزاويه هادي عطيني واحد الشرط، مي واش هاد الزاويه اللي داخل واش كتكون صفر؟ نو ما كتكونش صفر. شنو غندير انا؟ خصني نردها كتكون صفر، يعني ضروري الزاويه والسينوس ترجع للصفر. اذا شنو هنا دابا هنا نشرنا هادشي هنا غالبا كنعطيوها على الصيغه المثلثيه. كتلقاو مباشره الصيغه المثلثيه اللي كتحولوهم. اذا وصلنا هادي بي هادي الفا بلس بي يعني كتعطيني ناقص سينوس ديال الفا. اذا هنا اذا حسبنا دابا هذا اذا خدنا تي صفر بمعنى بي دو تي اش غتقول؟ زيرو. اذا وصلنا لان الزاويه رجعت للصفر انا كنقلب شنو خص نكمل القاعده. باش تكمل القاعده عندي هنا بي دو تي، اذا خص تكون عندي في المقام بي دو تي. اذا شنو درت انا هنا؟ بي دو تي قسمت على بي وضربت بي، هذه عندي هي واحد. اذا صافي موان بي. اعتقد ان الامور واضحه. فوالا اعتقد ان الامور واضحه. اذا غادي نحاولوا نواصلوا باش نكملوا نديروا نهايات اخرين ديال الكوسينوس.